لو طفلك بينام وبقه مفتوح طول الليل يبقى الفيديو ده ليكي، ركزي معايا. الطفل اللي بينام وهو فاتح بقه دي مش حاجة عادية أبدا، دي مؤشرات بتقولك خدي بالك يا ماما. والطفل اللي بيشخر بصوت عالي وهو نايم الموضوع مش بسيط أبدا زي ما انتي فاكرة، دي علامات ممكن تقول إن ابني عنده لحمية. اللحمية ممكن تأثر على السمع عند الطفل وتلاقي إن انتي بتنادي عليه وهو مش سامعك. وكمان في الحضانة ممكن يبان إن هو مش مركز، هو في الحقيقة مش سامع كويس بس. وحتى في الأكل ممكن يرفض الأكل بسبب إن هو مش مرتاح في النفس لأنه بيتنفس من بقه. لو لاحظتي العلامات دي لازم دكتور يشوفه على طول، وده زي ما ماما بتقولك.